كنت جالس في الدار شادني واحد الملل، خصني شي لعيبة نديرها ولادي وتنقلب. وعيط لي واحد الدري صاحبي قال لي نديرو شي قهيوه، لقاني ماشي من العاكزين وانا نخرج دغيا. هو راه جاي عندي بالموتور دابا، قبل ما يجي غنقول لكم الدري هذا اللعيبات ديالو وداك الشيء. هو خدام عنده ما يدار في الحياة ديالو، وتا انا عندي ما يدار في الحياة ديالي. شي الوقيته اللي كنسالي انا هو ما كيساليش، تلاقينا الصدفة وكندوزو احسن قهوة كندوزوها. تمشيو نجلسوا ولا تمشيو للبحر كذا نتبحروا ولا نصوروا شي فيديو بحال هكا، المهم هو يجي ونصوروا ويهضر معاكم حتى هو. وعشرنا عاد وصل هذيك عشيري، والله حتى في الوقت بالله. فين عشيري؟ قول لهم شي كلمة. اشوف تقاوت يا عشيري، شوف هكا داير هو. مول ماميطو غادي بيا باش ناخذ الرايب السحري. عثمان واش كاين هنا ولا ما كاينش؟ انا خويا عثمان شوف واخا تكون، شوف واخا تكون مبرزط غادي نبرزط. جاي بيا خوك. الفيديو مازال الفيديو تيتمونطا وكنصور فيديو واحد اخر. ها هو عثمان شي لعيب على الرايب السحري. الرايب السحري فيه الشوفان، اللان، الابلي، البلبوله، اللوز، الزبيب، زرع الكتان، حبوب الشيا، البنان، البطيخ. فيه 40 غرام د البروتين، فيه 1000 calories، يعني وجبة متكاملة للدراري صحاب la salle واللي بغاو يتهلاو في الصحة ديالهم. ال large وكاين ال X double X large. درهم 35. هو الرايب السحري ناماسي. لا زعما بدينا اليوم بهذا زعما وعاد ندوزو لهذا الشيء هذا اللي هنا. 15، لا شوف ها 15 درهم تزيد تاكل تتبع. شوف زلافه فيها نص كيلو 500. صايب لي انا هذه ديال 15 درهم حيت مزروبان. كبيرة ولا صغيرة؟ صغيرة. صغيرة. لا هنا بغيتي رايب سحري. غندا معايا اخويا، الله يحفظك ليا اخويا عثمان. هربان دابا لحظة افتتاح تقاوت. تقاوت ناماسي، اضرب الكركاع، اتكركاع كركاع. قصب السكر يبعدك على المنكر.